مساء الخير عليكم يا ناس الخير، مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم. اليوم جيت ندير معكم وصفات. راهم جايين عندي ضياف، نديروا وصفات خفيفة ظريفة وان شاء الله تعجبكم. قبل ما نبداو، واش نقول لكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير، العائلة كاع تكون بخير. نقول لكم جمعه مباركة ان شاء الله لكل الامة الاسلامية. هذه هي، نبداو بسم الله. نبداو اولا ب la soupe تاع ال fromage. هي شوفوا، ماشي la soupe اصلية اصلية 100%، يعني نديرها لكم على حساب يعني انا كيفاش نديرها في داري. هي ماهيش اصلية باش نكونوا متفاهمين، باش ما تقولوش امي هل درتي لنا la soupe de fromage وماشي اصلية. هذه هي، نبداو. واش عندنا؟ نجيبو القدرة تاعنا، نديرو الزيت، نديرو كمية تاع الزيت ماشي بزاف. وندير واحد المغرفه صغيرة تاع المارغرين، مغرفه صغيرة البنات. يعني انا كما قلت لكم انا كيفاش نطيبها في داري. عندي حبه بصله كبيرة، يعني ما يهمش التقطاع، وعندي زوج حبات جزر، وعندي البطاطا. درت انايا 6 حبات. شوفوا لازم تكون البطاطا غالبه زروديه، زروديه درت زوج حبات والبطاطا درت 6 حبات. اذا يكونوا من هذاك الحجم الكبير يعني البطاطا الكبيرة ديروا زوج حبات يكفي. انا ترمو الصغار درت 6 حبات. قطعوهم هكذا. بعد ما درت الخضرة واش ندير؟ ندير شوية راس الحانوت، ما تكثروش، غير واحد مغرفه صغيرة تاع راس الحانوت، ونديرو واحد جبن تاع الدجاج هكذا، ونديرو الملح. ما تكثروش الملح، كما تعرفوا الجومبو راهو مالح هكذا. نديرهم يتقلاو شوية، من بعد نمرقهم بالماء سخون. بقاو معايا. بعد ما قليت الخضرة تاعي مليح البنات، نمرقها، مرقوها مليح يعني على حسب القدرة تاعكم. ونرجعها تطيب. أنا رجعت لكم بعد ما طابت الخضرة، نميكسيها دوكا. شوفوا البنات، بعد ما مكسيت الخضرة تاعي عندي ال fromage. ال fromage يعني كي يكون ال fromage بنين وديروا كمية كبيرة رايحة تجي لكم la soupe de fromage هايلة. كاين اللي يزيد له la crème fraîche، انا ماهيش متوفرة عندي، تقدري تزيدي لها واحد الكاس تاع la crème fraîche، ولا هذوك les boîtes اللي يجيو كي الفيتاجو هكذا صغار، هذيك البواطه كاع تفرغيها في القدرة تاعك وتزيدي ثاني ال fromage. انا ما عنديش ندير فروماج هكذا، عندي ثاني مثلثات اللي متوفر عندك، tartine، fromage La Vache qui rit، واش عندك. وعندي هذا الفروماج ثاني، ندير هكذا ونعاود نميكسيه. انا رجعت لكم البنات بعد ما كملت رحيت la soupe تاعي. كيما شفتوني طيبت الخضرة، ما درت كي طابت رحيتها، ما زدت الفروماج. يعني كيما قلت لكم، قد ما ديروا ال fromage، surtout اذا كان ال fromage بنين، قد ما ديروه قد ما تخرج لكم la soupe تاعكم هايله. وديما ديروا يعني عينكم ميزانكم في الملح، خاطر الجومبو راهو مالح شوي وتزيدوا شوية ملح، والفروماج مالح، ديما عينكم ميزانكم في الملح. هذه هي la soupe تاعي كما راكم تشوفوا، وجدتها لضيافي. شوفوا القوام تاعها، تجي ثقيله، الله الله. كما تعرفوا البطاطا ذق الحاجه. شوفوا، الله الله، راهي تشهي. هذا الطبق تاعي الاولاني. دوك نجوزو للطبق الثاني. الطبق الثاني عبارة عن بطاطا محشيه في ال four. المكون الرئيسي هي البطاطا. شوفوا، قسمتها على زوج، تكون البطاطا شوية كبيره، قسمتها على زوج، حفرتها هكذا في الوسط، نشفتها مليح. واش نبداو بالبطاطا، نملحوها، نديروا لها الملح. الملح ما نقدرش نقول لكم البنات، المهم عندكم ميزانكم في الملح. ونديرو راس الحانوت كيف كيف هكذا، مغرفه صغيرة. نخلطو نتبلو مليح البطاطا تاعنا هكذا، تبلوها مليح البنات. بعد ما تبلتها البنات، شوفوا تفتح كاع في ال plat تاعي، ندير لها الزيت. يعني ديروا على حسب الكم العائله، افراد العائلة ولا ضياف اللي راهم جايينكم هكذا. نحطوها على ال côté وكنبداو نبريباريو الحشوه تاعنا. الحشوه تاعنا واش عندي؟ عندي كمية تاع ال poulet haché، عفوا dinde hachée. انا نحب الكثرة بزاف، dinde hachée عنده بنه خير من ال poulet haché، يعني لكم الاختيار. درت كمية تاع dinde hachée. واش عندي؟ عندي حبه بصله، شوفوا قطعتها رقيقه هكذا. وعندي la chapelure، كمية ثاني مليحة تاع la chapelure باش يجيني اللحم تاعي طري. وعندي سنينه توم، وعندي الزعتره. كما تعرفوا انا نحب الزعتره بزاف، ديروا لها هكذا. وعندي نص ربطه معدنوس، قطعتها رقيقه كيف كيف، نص ربطه معدنوس. واش نزيدو دوكا؟ نزيدو كمية تاع الملح، ديروا واحد المغرفه هكذاك، ما تكثروش خاطر انا راح نزيدو نديرو الفرماج من فوق. ومغرفه هكذا تاع راس الحانوت، وشوية زيت. وعندي حبه بيض. نخلط دوكا الحشوه تاعي، من بعد نرجع لكم. شوفوا بعد ما خلطت الحشوه تاعي مليح، نبدا نبريباري البطاطا تاعي. عندكم ميزانكم في الحشوه، خاطر راهي حتزيد تنفخ، راكم تعرفوا البيض ينفخ الحاجة. المهم عندكم ميزانكم. كاين اللي بحب يديرها بلا صوص، انا ندير لها la sauce عادية كما تعرفوا، الثوم وطماطم تاع الحب وطماطم تاع les boîtes. ديروا la sauce، اللي يحب يديرها يعني شبح هكذا من الفوق، يفرغ من الفوق. وكاين اللي يحب يدير la sauce من التحت وما يحط البطاطا من الفوق. انا ندير هكذا. من بعد la sauce راكم تعرفوا، قلت لكم la sauce عادية يعني راح نخدمها باش ما نطولكمش في الفيديو بزاف. انا نكمل نحشي كاع البطاطا. من بعد واش ندير؟ كي نكمل نحشيها من بعد نعاود نرجع لكم. شوفوا البنات، بعد ما كملت كاع الحشوه تاع البطاطا تاعي، عمرتهم مليح مليح. واش ندير؟ نغطيها ب papier cuisson، ولا حبيتو ديروا، اذا عندكم ال papier cuisson ديروا ال papier cuisson، ما تزيدوا ال papier aluminium من الفوق. كما تعرفوا الالومنيوم فيه يعني راه مادة يعني ماشي مليحة تتلامس مع الاكل. ديروا ال papier cuisson، من بعد زيدوا ال papier aluminium من الفوق، نخليها طيب في غرضه على قناعته. من بعد كي نخرجها وهي سخونة نزيد لها ال fromage râpé من الفوق. فروماج اللي عندكم، fromage râpé، cheddar، واش عندكم، المهم انا ندير له ال fromage râpé من الفوق، نزيد نشعل غير من الفوق باش يذوب لي هذاك الفروماج، وتكون واجدة ان شاء الله الطبق تاعي. هذه هي. من بعد تبعوا معايا وتكملوا تشوفوني. حندير سلطة تاع طرشي، يعني ندير مقبلات هكذا خفاف، وقعدوا معايا باش تشوفوا يعني الطاولة تاعي في الاخير كيفاش وجدتها لضيافي. اني وليت لكم البنات بعد ما قلت لكم ال plat تاع البطاطا درتو في ال four، درت له الفرomاج وما تشوفوه في صحن التقديم. زدت درت شلاضه عادية، شوية الطرشي قطعتها، ما درت شوية بصل وطماطم، يعني درت الشلاضه تاعي simple، ودرت les baguettes تاع الخبز كما راكم تشوفوا، عجنت الخبز ودرتو. الله الله واش نقول لكم يشهي. كنت درت لكم الوصفة تاع الهامبرغر اللي ذات الشفاء، ولاو للفيديو تاع الوصفة تاع الهامبرغر رايحين تشوفوا العجينة اللي خدمت بها الهامبرغر هي نفسها اللي خدمت بها الخبز هذا. وشنو انا دوبليت ال quantité برك، هذا ما كان. الله الله واش نقول لكم، واحد الريحة راهي تعبق في الكوزينة. ان شاء الله يعجبهم ضيافي. تقريبا كملت، يعني كملت كلش. من بعد تشوفوا كل حاجة في الاخر في الطاولة ان شاء الله، تشوفوا كيفاش درت التقديم. بقاو معايا. نقول لكم صحة عشاكم.